يا صباح الورد، صباح الخير، صباح النور. حبيت شارككن معي هاللحظات الحلوة من جنينة بيتي. منظر بياخد العقل، جو رائع جدا جدا جدا. سبحان الخالق، هدوء، راحة نفسية، وكأنه هيك قطعة من الجنة. هالمناظر، هالخضار، سبحان الله. يعني كمية الخضار والشجر بتغذي العين بطريقة عجيبة، سبحان الله. حبيت شارككن هاي اللحظات الحلوة.